طيب صلى على النهارده ان شاء الله تعالى هنتكلم عن موضوع مهم جدا، يمكن يكاد هو يكون الموضوع التكنيكال المرهق شويه في شغل الاونلاين ماركتنج او السوشيال ميديا، اللي هو الموضوع بتاع الاونلاين ادفرتايزنج. تمام؟ كل الكلام اللي فات واللي حضراتكم سمعتوه كان فيه ميزه، هي ان كل الشغل اللي انت كنت شغاله كان حاجه من نوع من المحتوى بنسميه اورجانيك. يعني ايه؟ يعني انت اللي بتعمل المحتوى وانت اللي بتعمل الديزاينات وانت اللي بتجهز كل حاجه. تمام؟ باعتبار ان انت لما هتقول الكلمه دي لبعض الناس هيبدا الناس ايه؟ تتفاعل معاك بقى وتحس ان اللي انت بتعمله ده كلام مهم. تمام؟ فهنا يحصل سؤال، الناس اللي بتتفاعل معاك هل هيفضلوا متفاعلين معاك على طول؟ هل انت دايما بتعمل محتوى كويس؟ ماشي، ممكن يكون في واحد دايما بيعمل محتوى كويس فالناس دايما متابعه معاه. مثال صفحه مثلا الاهلي اليوم، حد اهلاوي هنا؟ ما كويس، في اهلاوي. طب الاهلي اليوم دي مش كل يوم في محتوى جديد، كل يوم في اخبار عن النادي وصفقات وكلام زي كده، فالمحتوى ده بيخلي الناس ايه؟ عاوزه تتابع الصفحه كل يوم. فهو بيعمل اورجانيك كونتنت كويس. تمام؟ بس عنده مشكله فين؟ ان هو مش هنا المشكله، مش ان الناس مش هتتابعوا اللي هم بيتابعوه، لا المشكله ان هو عاوز يوصل لناس اكتر. تمام؟ طب عشان يوصل للناس اكتر الاورجانيك مش هتساعده. ليه؟ البلاتفورمز والشركات اللي هي زي الفيسبوك، يوتيوب، تويتر، الناس دي مش فاتحه لله وللوطن. تمام؟ ده راجل فاتح لك مكان تعمل كونتنت، بس في الاخر بيقول لك ايه؟ انا مش هظهر لكل الناس. تمام؟ عاوز تظهر لكل الناس ادفع بالتي هي احسن. خلاص؟ ادفع وانا اخليه يظهر للناس. يعني زمان السياسه بتاعت، مش عارف المعلومه دي غايبه عنكم ولا لا، بس السياسه بتاعت الفيسبوك كانت زمان الفيسبوك كان بيخلي 10% من الفانز بتوعك يشوفوا الكونتنت اللي انت بتعمله. يعني انا مثلا كمثال لو انا عندي 100 واحد، يبقى لما انزل مشاركه، المشاركه دي هيشوفها كام واحد؟ 10 بس. طب تقول لي ما انا عندي الصفحه فيها 100 واحد، ليه يشوفوا 10؟ هو مش فاتحها لله والوطن. الناس اللي ماسكه منكم صفحات يلاقي الصفحه فيها 50,000 لايك والريتش في الاخر كان مثلا 1000 ولا 2. صح؟ طب ليه؟ ليه؟ وتلاقي كل شويه فيسبوك ينزل بيها ليه؟ لاسباب كثيره جدا. هو بيقول الاسباب اللي هي بتاعت الناس العاديه، اللي هو احنا عشان عاوزين نحسن الاكسبيرينس بتاعت اليوزر، لما يجي يدخل يلاقي الصفحات اللي هو بيحبها بس هي اللي تظهر، والصفحات اللي ما بيحبهاش هم بيقولوا كده. بس هو الكلام ده عشان ايه؟ كلام فض مجالس. لكن الكلام الصح ان انا بقعد انزل النسبه دي لحد لما وصلت ل 1% حاليا. يعني انت من كل مثلا 100 هيطلع معاك كام؟ واحد بس يشوف البوست. تمام؟ وصل الموضوع ده ل 1%. ليه؟ عشان نسحب فلوس. طيب هل احنا هنقف كده ساكتين؟ للاسف تقف كده وتخفض دماغك كده. ليه؟ لان الراجل الطيب المحترم ده بيعمل حاجه لطيفه جدا. ايه هي؟ حاجه اسمها تارجت. هي دي اللي انت ما تقدرش تعملها بالكونتنت. يعني انت ممكن تعمل كونتنت تشوفوا ناس كتير، تتفاعل مع الناس، انت مش عارف طبيعه الناس اللي انت بتتفاعل معاها. فالناس دي بتتعب عشان تعرف كل واحد فينا بيفكر ازاي، ايه الاهتمامات بتاعته، ايه الحاجات اللي بيحبها، ايه الحاجات اللي هو ما بيحبهاش، ويعمل عنده كده زي تقرير. خدي بالكم؟ ولما انت تطلب اعلان يقول لك بص انت عاوز ايه؟ عاوز الناس دي، ادي عامل التقرير بتاعك اهو، دول الناس اللي هم ايه؟ مهتمين باللي انت بتتكلم فيه او ريليفنت ليه. تمام الفكره؟ او على الاقل قريبين منه. ساعتها يبقى هو يقدر يساعدك يجيب لك الناس اللي انت عاوزهم تحديدا. مش بس كده، مش بس فكره اللي هي وايد تارجتنج، في تايت تارجتنج. يعني ايه تايت تارجتنج؟ انا مش بتكلم على الفيسبوك عشان يمكن اوضح مثال ليكم، لكن احنا عندنا بلاوي غير الفيسبوك، عندنا يوتيوب، عندنا جوجل، وعندنا تويتر ولينكد ان، كل دول بلاتفورمز تقدر تعمل من خلالها اعلانات. تمام؟ بس هنا تارجتنج كان وايد. تمام؟ تحول التارجت ان هو بيجي تايت بمعنى ايه؟ يقول لك لو عاوز تارجت واحد برقم موبايل، بايميله، بالاي دي بتاعه على الفيسبوك، اقدر اشوفه. وصل الموضوع لمرحله خطيره جدا، ان احنا بقى ما بقيناش بنكلم المجموعه اللي مهتمين بالمجال الرياضي مثلا، لو احنا بنتكلم على صفحه الاهلي اليوم، لا ده احنا بقينا مهتمين باحمد تقريب دي عشان عارفين ان احنا بنحب الكوره. فاهمين الفكره؟ مهتمين بزينب عشان عارفين زينب مثلا بتحب الموضه، وهكذا. كل
وصلوا بمرحله من التارجت ان انا اقدر اجيب الشخص نفسه. عارف كانك رافع سماعه التليفون زي بتعمل تيلي ماركتنج. حد سمع اللفظ بتاع التيلي ماركتنج؟ ترفع سماعه التليفون وتتصل شركه كذا عاوزينك نبيع لك كذا وهكذا. تمام. الفكره في الموضوع ده والشات في الموضوع ان الفيسبوك مبني على الالجوريزم. حد يعرف اسم الالجوريزم؟ حد عارف يعني ايه الجوريزم اصلا؟ نعم؟ لا مش لوغاريتم، الجوريزم هو الناس بتوع هندسه او حاسبات يعرفوها، بس الالجوريزم فكرته ايه؟ انا عارف على فكره انا حسيت مره. ما انا عارف عشان كده بقول لك انت عارف لكن هم مش عارفين. طيب احنا كنا اتكلمنا في حته ويمكن حضراتكم ما ركزتوش معايا. دلوقتي انت لما تيجي تبص على الفيسبوك على النيوز فيد بتاعتك في الفيسبوك، هل بيظهر لك كل المشاركات بتاع كل اصحابك؟ ده في ناس من صحابك ممكن تقعد بالاسبوعين ما تشوف لهمش بوست، رغم ان هم يوميا موجودين على الفيسبوك ويوميا بينجيجوا على الفيسبوك. ليه؟ محدش سأل فيكم نفس السؤال ده؟ ليه مش كل الناس بتظهر لي؟ وليه في ناس بتظهر لي كتير قوي؟ تمام؟ وليه في ناس فاهمين الفكره؟ مش بتتفاعل معايا وفي ناس بتتفاعل معايا. ليه؟ ليه الفيسبوك بيتبع سياسه ان انا مش هظهر لك كل البوستات؟ ده انا هظهر لك حاجات معينه بس. زي ما قلنا الفيسبوك بيدور على حته ايه؟ انا عاوز احسن اليوزر اكسبيرينس بتاعت اليوزرز بتوعي، يدخلوا يتبسطوا يقعدوا اطول فتره ممكنه على صفحه الفيسبوك. صح؟ وانت كل شويه تعمل ريفريش، قاعد تعمل ريفريش، صح؟ ولا تعمل ريفريش تلاقيهم هم نفس البوستات. ريفريش جديد، صح؟ طب ليه؟ ليه الفيسبوك بيعمل كده؟ الله ينور عليك. الله ينور عليك. وصل الموضوع ان مش زي تويتر. تويتر نوع من انواع الكراود سورسنج. تويتر اي بوست بينزل، اي تويت بتنزل على طول في التايم لاين بتاعك. ولذلك انت لو رحت تعمل كوبايه شاي ورجعت تلاقي التويتس بتيجي فيها كام؟ 200 300 تمام؟ على حسب الفولورز اللي انت عاملهم فولو. ليه؟ لان تويتر مش باني على فكره اللي هي رانكينج بقى ونسلكتيف بوستس ونبدا نختار البوستات الحلوه وكده ونطلعها. لا، تويتر باني على فكره كراود سورسنج، كله بيكتب وكله بيتشاف. تمام؟ بس هو مع الميزه دي، مع العيب ده عنده ميزه كبيره جدا. ما هو كله بيتشاف، كله بينزل بس مش كله بيتشاف. ركز. كله بينزل بس مش كله بيتشاف. هل انت لما رحت عملت كوبايه شاي ورجعت ولقيت 1000 تويت هل هتقعد تقرا ال 1000 تويت؟ طبعا لا. ولذلك برضه تويتر لا زالت عنده سماحيه ان هو يعمل اعلانات. ان في ناس عاوزه تظهر حتى لو الناس هي ما شافتهاش عاوزه تظهر. فاهمين الفكره؟ وبالتالي موضوع الاعلانات مرتبط بالبوليسيز اللي شغاله بيها الشركات دي. الشركات شغاله زي ما بنقول بالالجوريزم. يعني ايه الجوريزم؟ يعني طريقه كيفيه بتقول البوست ده يظهر ولا ما يظهرش. تمام؟ فلان ده اللي انت متابعه ده بيظهر البوستات بتاعته كتير ولا ما تظهرش. تمام؟ فلان اللي انت مثلا بينزل البروفايل بيكتشر بتاعته، فلان اللي هو هيتجوز، البوست بتاع الجواز بس هو اللي يظهر. لو انت ليك فتره كبيره ما تفاعلتش معاه، ليه؟ طب البوست بتاع الجواز هو اللي يظهر عشان ده بوست مهم، ده لايف ايفنت. فاهمين الفكره؟ لكن ما يظهرلكش البوست بتاع ده فلان عمل لايك مثلا لمحمد وحيد. فاهمين الفكره؟ خدوا بالكم من الحاجات اللي انا بقولها دي لان هي اساس الاونلاين ادفرتايزنج. احنا ليه احتاجنا اصلا اونلاين ادفرتايزنج؟ لان في الاخر الكونتنت اللي انا بعمله مش كل الناس بتشوفه. تمام؟ وفي نفس الوقت الكونتنت اللي انا بعمله انا مش قادر اوصل بيه لناس معينين. مش حكايه ان كل الناس تشوف، انا عاوز اوصله لناس معينه. فقلنا ان الفيسبوك اكبر ميزه من المزايا بتاعته او اي بلاتفورم بتاع ادفرتايزنج اكبر ميزه عنده اللي هي ايه؟ تارجتنج. قلنا التارجتنج فيه ميزتين، في وايد تارجتنج. وايد تارجتنج يعني اقدر اتارجت مجموعه بالاهتمامات بتاعتهم. لكن هنا التايب تارجتنج انا بتارجت الفلان ده بنفسه بشخصه. تمام؟ وهكذا. التايب تارجتنج برضه بيندرج تحتيها نوع ثاني اللي هو بيسموه لوكالايك اودينس. يعني ايه؟ الاودينس اللي هم شبه اللي بين البنين. يعني اللي هم وايد قوي ولا هم ايه؟ تايت قوي. هم بين البنين، يعني في منهم شويه صحاب الناس التايت وعندهم نفس الاهتمامات. فاهمين الفكره؟ فدول بيسموهم لوكالايك اودينس، وهنتعرض لها ان شاء الله. حد عنده اي مشاكل؟ طب انا بقول ليه الكلام ده كله؟ عشان الكلمه دي احنا كنا شغالين الفتره اللي فاتت كلها اورجانيك. خلاص؟ اورجانيك مبني على كلمه واحده، ايه هي؟ حد يقدر يقول؟ كونتنت. الله ينور عليك جدع. اعمل كونتنت هتحقق نجاح. ولذلك الكلمه اللي كنا دايما قلناها واللي انتوا اكيد سمعتوها في الكونتنت اللي هي كونتنت از ذا كينج.
المحتوى هو الملك. تمام؟ لو عملت محتوى كويس انت كسبت. خلاص؟ طيب يبقى احنا هنتحول من مرحله ان الكونتنت بتاعنا يكون اورجانيك، ان الكونتنت بتاعنا يتحول يبقى ايه؟ بيد، مدفوع. طيب نسال شويه اسئله. نفس المنهجيه دي على السيرش. نعم، نفس المنهج. خلينا ناخد الكلام بمناسبه السيرش انجن. يعني قاعد بشرح هنا على الفيسبوك. السيرش انجن جوجل عندها الجوريزم الخاص بيها اسمه ايه؟ حد سمع عنه قبل كده؟ بيج رانك. مين ده بيج رانك؟ انت رائع، انت ممتاز، لا ما شاء الله عليك. جوجل عندها البيج رانك. برضه جوجل لما تيجي تبص في مواقع كتيره جدا، مين فيهم اللي يظهر على الفيرست بيج في السيرش انجن ريزلت بيجز؟ مين فيهم اللي يظهر؟ لا، اللي عامل اورجانيك كويس على الاي سي يو، تمام، زي ما بيعمل كده طول، او ايه؟ او اللي دافع. فهمتوا الفكره؟ زي في البوستات بتاعت الفيسبوك، ايه البوست اللي يظهر في النيوز فيد؟ اللي عامل كونتنت كويس او اللي ايه؟ او اللي دافع. فهمتوا الفكره؟ على فكره حتى الدفع مش بالسهوله اللي انتم متوقعينها. مش معنى ان انا رحت مثلا قلت للفيسبوك ادي $5 وطلع لي الاعلان بتاعي يبقى بعد 5 دقائق هيطلع لك. لا، ما عليك بتخش في حاجه بيسموها البيدنج. البيدنج يعني ايه؟ مزاد علم، زي مزاد علم. دلوقتي انا مثلا بقول ان انا هجيب اللايك ب4 سنت، انا هدي الفيسبوك 4 سنت على اللايك. واحد تاني بيقول هيديك 1 سنت، الفيسبوك يدي اولويه لمين؟ للراجل اللي بيقول ب4. ده باين عليه عبيط، وباين عليه نعمل منه سبوبه حلوه. تمام؟ وباين عليه، او مش ممكن ما يكونش عبيط، باين عليه فلوسه كتيره. خلاص ما دام فلوسه كتيره وهيعمل، يبقى ايه؟ ندي البيدنج لمين؟ ندي المزاد يوجع على مين؟ على اللي هيدفع اكتر. تمام؟ ولذلك ساعات يقول لك الفيسبوك، زي ما هنشوف بعد شويه، يقول لك خليني انا احددها لك، بس ممكن يخرب بيتك لو هو حددها لك. تمام؟ ليه؟ لانه عاوز يكسب منك اكتر. ممكن ياخد لك اللي انت كنت هتعملها ب1 سنت دي، ممكن يعملها هو بنص دولار. خراب بيوت طبعا. هيروح اجيب لايك بنص دولار دي يعني ب50 قرش. اجيب واحد ب50 قرش خساره فيه اصلا، مش عاوز كده. خلي بالك يعني $5 اجيب لي 10 تنفار، لا حرام. فاهمين الفكره؟ وبالتالي احنا كده مش بنحدد النجم. تمام؟ الشخبطه الكثيره دي عاوز اقول منها انا ايه؟ ان انت زي ما انت تمام كويس من الاورجانيك لازم تهتم بالبيت. حد عنده اي تساؤل؟ حد عنده اي تساؤل؟ بس عشان نخش على الخطوه اللي بعدها. هنخش انا على الخطوه اللي بعدها. بما ان انتوا هنا باين ما عندكمش اي تساؤل والدنيا حلوه كده والامور لطيفه وظريفه وخفيفه، قولوا لي بقى ايه المميزات بتاعت الاونلاين ادفرتايزنج؟ قولوا انتوا من عندكم ليه اعمل اونلاين ادفرتايزنج؟ ايوه اسمها دي. ايه؟ اسمها مش اكتر، على فكره توصل للناس بس مش اكتر. مش حاجه اسمها مش اكتر اللي بدفع فلوس اكتر. ايوه يعني انت هتوصل للناس بس مش اكتر. انت المفروض توصل التفاعل 1%، انت عايز تزود صح كده؟ احنا عاوزين نزود، يبقى عاوزين نوصل للناس. اكتر يبقى ادفع فلوس. فاهم الفكره؟ طيب يبقى احنا عاوزين نوصل للناس. اسمها ايه بالانجلش؟ ها؟ لا مش اويرنس. تارجت. اول ميزه ان هو اتس فيري تارجتد. احنا ايه؟ بنتارجت الناس بعينه. وقلنا التارجتنج هنا عندنا حاجتين او 3 حاجات او 4 حاجات او 5 حاجات، بس هم يندرجوا تحت التو كاتيجوريز دول، الوايد تارجتنج والايه؟ التايت تارجتنج. يا اما بتكلم على نطاق واسع في التارجتنج، يا اما حاجه محدوده كده. تمام؟ كل على فكره المسميات دي كل بلاتفورم بيسميها بنفسه. يعني فيسبوك زي ما تشوفوا والله ما فاكر كان بيسميها ايه لما بيبقى كده وكده، بيسموها ايه؟ سبيسيفيك تقريبا. دي سبيسيفيك ودي جينيريك. تمام؟ خلاص؟ فالفكره في الموضوع اتس فيري تارجت، يبقى دي اكبر ميزه. ايه كمان مزايا تاني؟ قول يا نفيس، انت صح ولا لا؟ قول. هفكر كله يعني مش شرط نفيس. هي الحكايه انت مش صح. طب ايه مزايا الاونلاين ماركتنج؟ ايه مزايا الاونلاين ماركتنج؟ بس ده مش هينفع. لا ينفع. ايه طيب؟ ايه طيب؟ ايوه طبعا الاعلان بتاعك يقدر يوصل لاي وقت. ايوه ده كان ايه ده؟ ما اديك ما شغال اهو ما شاء الله. لا ما شاء الله عليك، انا كده اخاف منك. اللي مش مصدق دول
يفتح الساعه 2 بالليل وشوف بتجيله اعلانات ولا لا. بيجيلك اعلانات الساعه 2 بالليل ولا لا؟ يبقى اقدر اروح هنا. طيب بيجيلك اعلان لو انت في امريكا ولا ما بيجيلكش؟ يجيك. يبقى تقدر بقى ايه؟ anyway. خلاص. نقول طب يا دكتور اكسفهم كده قدام نفسهم. طب ايه الخمس مزايا؟ ما احنا كان في 5 مزايا للاونلاين ماركتنج نسيناهم. احنا مش حافظين. ما هو ما تتحفظش، هي تتفهم. ده بقى كانوا 5. المصحف كانوا 5. هقول انا وامري لله. ازاي ايه؟ مش غلط. انا هقدر اقيس النجاح بتاع الاعلان بتاعي ولا لا؟ طيب هنتكلم بعد شويه. بس انتوا عارفين الاعلانات بتاعت التراديشنال تشانلز زي ايه؟ زي الراديو والجورنال والتلفزيون وكلام زي كده. حتى تقدر تقيس نجاح التشانلز دي. ما تقدرش تعرف كم واحد وعد العربيات. والله لا، هو انت حتى بعيد عن عداد العربيات، انت ممكن تجيب سنسور يعد العربيات، بس كم واحد من اللي جوه العربيات شاف الاعلان؟ خد بالك. طيب عاوزين نعمل اعلان في الجورنال، عاوزين نعرف كم واحد شاف الاعلان، هنعمل ايه؟ نشوف الجورنال اتباع كم مره، صح؟ طب الجورنال اتباع كم مره انا عارف اذا كان اتشاف ولا لا؟ ما اقدرش احسب، صح؟ لكن ممكن احسبها. حد يقدر بطريقه صايعه شويه، حد يقدر يقول اعملها ازاي؟ اعمل في الاعلان كوبون خصم، اللي يبص الكوبون يبقى شاف الاعلان وجاء البيت، فشوف كم واحد فيه اللي جم دول، يبقى ايه؟ ممكن الناس تشوف كوبون الخصم وما تقطعش الاعلان. فاهمين الفكره؟ تمام. طب ايه كمان؟ ايه تشانلز ثانيه ما بقدرش اشوفها؟ التلفزيون. لو واحد يقول لك لا ده انا التلفزيون ممكن اعرف كم واحد شاف الاعلان ده، تعمل ايه؟ ولا حاجه. القناه بتحسب عدد المشاهدات اللي في الفتره الحاليه، او على الاقل عدد اجهزه التلفزيون اللي شغاله دلوقتي في وقت المسلسل مثلا. تمام؟ طب ده كلام محترم. هل انت متوقع ان التلفزيونات دي كلها في ناس قاعده قدامها اصلا؟ ممكن التلفزيون شغال ما حدش قاعد، صح ولا غلط؟ ممكن يبقوا قاعدين وفاتحين اللابات وشغالين سايبينه، صح ولا لا؟ وبالتالي انت عندك ميزه كبيره جدا هنا مش موجوده هناك. والله لو تنطط وانك ما عارف يعمل ايه، انت هنا تقدر تعملها بسهوله جدا. وهقول لكم بعد شويه تفصيل حاجه. اخر حاجه بقى عشان انا طالع علماني. نعم. والله ينور عليك. كوست افكتيف. كوست افكتيف. والله كنت اقول كده، بس انت كده دافع فلوس يعني. ده ايه؟ دافع فلوس قد ايه؟ بتعمل اعلان في ام بي سي ب 35000 جنيه. بس كلام كده مع في البرامج التعبانه. اعلان ام بي سي مره واحده ب 35000 جنيه. كلام كويس. 30 سنه. 35000 دول هاتهم وانا همنجهك. مش اللي هو مش همنجهك، ده انا هبردكك وهفراول لك وكل حاجه. يعني مش منجه بس، منجه وبرتقال وفراوله وكل اللي انت محتاجه بال 35000. انا بقول دايما حتى تسمعوها في احصائيات ان التكلفه بتاعت الاونلاين ماركتنج 10% من التكلفه بتاعت التراديشنال ماركتنج. لو انت بتدفع مليون جنيه هات 100000 وانا ادلعك. تمام؟ الحمد لله. تمام؟ فالموضوع زي ما قلنا في الاعلانات فيري تارجتد، اني تايم اني واي، ميجربل، كوست افكتيف. هي نفس المزايا بتاعت الايه؟ الاونلاين ماركتنج. هي نفس المزايا بتاعت الاعلانات. حد عنده اي اشكاليه يا اخوانا؟ حد عنده اي مشاكل؟ حلو. امسح اللي بعده. طيب الاعلان بتاعنا ده كلام مهم، ركز ولا صح؟ ايه البلاتفورمز اللي بنقدر نعمل عليها اعلانات؟ قول لي يا ابني. فيسبوك، يوتيوب. حلو. ايه كمان؟ انستجرام. طيب ايه كمان؟ واي كونتنت ولا حاجه معينه؟ لا اعلان، عاوزين نعمل اعلان. انا بلاي لو انا عندي ابلكيشن. عاوز اعمل اعلان. كده موجود يعني. ايه؟ اسكي فيلم تعملي عليه اعلانات؟ ده في الصالون وخلاص. ايوه بس يعني ده انا نفسي ما عملتش عليه اعلان قبل كده.
في لينكدين. ايوه الله ينور عليك، لينكدين. والله قلت ماليش دعوه. ايوه والله العظيم درجة أهم 5 سنوات. ايه كمان؟ تويتر. جوجل بلس. تمام. بنترست. جوجل بلس. ايه كمان؟ ها؟ جوجل مش بس جوجل بس. حلو. ايه كمان؟ الكورس كله في هذا. ها؟ كله في انا هذا. جاي لك ما انا بكتب كده عشان ممكن كمان اشوف المواقع الكبيره اللي هي مش سوشيال ميديا. بتقدم كونتنت شبه كونتنت يبقى بتاعي. احنا بنقول ويب سايتس، ان انا ممكن اعمل في الويب سايتس. طبعا التسميات دي غلط، انا هتكلم بعد شويه التسميات الصح، بس احنا بنحاول نخليكم انتوا تقولوا بهات شويه ميه. اجيب عشان والله. لا الله يعزك، والله كتير عليا. قولوا. الايميل. الايميل لنا. ايه؟ الايميل حلو خالص دي. دي انا هقول لك دلوقتي. انا سؤال بس ولا لا بعد شويه اجيب لك انا. بتعمل عليه قصص الايميل. بتعمل عليه قصص. انا بالعكس عشان انا لسه فاكر ان انا مش عارف. الايميل ممكن اعمل اعلانات في الايميل. ايه كمان؟ طبعا هو كده جوجل بلاي. اي او اس. اي او اس. ما تقلقش هي جوجل بلاي. حد عنده اي مكان تاني ممكن نعلم فيه؟ احنا قلنا فيسبوك، انستجرام، يوتيوب، لينكدين، تويتر، يعني خلاص الاثنين كل حاجه. طيب الاثنين دول بيتعاملوا من مكان واحد اسمه ايه؟ حد سمع اللفظه دي قبل كده؟ في برنامج اسمه باور اديتور. خلاص؟ اللي بنعمل بيه الاعلانات بتاعت الانستجرام والفيسبوك. خلاص؟ بس ده لما تبقى معاكم ان شاء الله تعالى بروفيشنال. لكن انتوا لسه غلابه وعلى كده حالكم. بنعمل الاعلانات ازاي؟ نعملها بالفيسبوك اد مانجر. في برنامج اسمه ايه؟ فيسبوك اد مانجر. دول كلهم يتعاملوا ببرنامج واحد اسمه ايه؟ جوجل اد ووردز. او لو احنا هنشتغل على مستوى الموبايل ممكن نعمل على عارفه ولا مش عارفه؟ مش في اي ولا لسه. لا ادمو. خلاص في عندنا سوفت وير اسمه او ابلكيشن اسمه ادمو، نقدر نعمل من خلاله الاعلانات على الابس والاعلانات على الجوجل بلاي والاعلانات الخاصه بالموبايل. تمام؟ طيب لينكدين عنده المانجر بتاعه. خلاص؟ الاد مانجر بتاعه. تويتر عنده الاد مانجر بتاعه. خلاص؟ كل واحد فيهم عنده الاد مانجر بتاعه. بنترست كذلك. اصلا فهمنا ولا ما اعرفش، بس يمكن اكيد عنده الاد مانجر بتاعه. تمام؟ الايميل دي لطيفه جدا، ممكن تعملها من خلال ايميل بروفايدر زي مين؟ زي ايمن. خلاص؟ في منشن. منشن شايم. ميل شيم. لا مش ميل شايم، ميل شيم. مش شيم لسه ميل شيم. تمام؟ خلاص؟ او ممكن تعملها منين؟ ادوردز. في كده لعبه بسيطه تعمل من خلالها اعلانات ادوردز، اعلانات الايميل من ادوردز. تمام؟ بس انا ما بفضلش الاختيار ده. لو انت عاوز تعمل اعلانات ده ميل شيم هو ببلاش. هتدفع تعمل الاعلانات بس. بيبعت على البروموشن ولا بيبعت على الميل عادي؟ لا بيبعت على الليست اللي انت شغال عليها. تمام؟ يعني الاعلان بيروح عادي، بس انا عاوز ابرموت الاعلانات بتاعتي في الليست بتاعتي. فاهم الفكره؟ فينفع تتبعت. خلاص؟ الجيميل بتتعامل الاعلانات بتاعته، الاعلانات اللي في البلاتفورم بتاع الجيميل بتتعامل بجوجل ادوردز. خلاص؟ حلو؟ حد عنده اي مشاكل؟ طيب انا حبيت ليه اقول ده عشان تبقوا انتوا شايفين البرامج اللي انتوا هتشتغلوا عليها. طب انتوا هتشتغلوا على ايه؟ هو ده بس اخونا اللطيف الظريف الخليل كلش دعوه بكل القصص دي. يعني انت لما تيجي تتعلم اعلانات كبدايه ابدا مع الفيسبوك اد مانجر. اعمل اعلانات في الفيسبوك. ماشي. بالمناسبه الانستجرام ما ينفعش تعمل له اعلانات غير من الباور اديتور. مش هينفع تعمل اعلانات في الانستجرام غير لما تبقى بروفيشنال في اعلانات الفيسبوك. خلاص؟ حد عنده اي تساؤل؟ انا شارح في الفيديوهات كذا حاجه، شرح ده وشرح ده وشرح ده وشرح ده. عملت فيديوهات كتير وشرحت فيها الكلام ده. مش هرميكم من حاجه. بس على الله بس نشوف منتج في الاخر.
تمام. ادوردز دي برضه هي اللي نعم. ادوردز دي ادوردز مان هي اللي بتنزل. طبعا دي اللي بتنزل على الجهاز اوف لاين، بتمانج من خلال الكامبينز بتاعتها. حلو. حد عنده اي تساؤل؟ امسح الكلام ده. عرفت كل البلاتفورمز اللي بتشتغل عليها؟ تمام. طب في سؤال هنا، ايه ويب سايت؟ الاعلانات من جوجل ادورز نوعين، يا اما اعلان بيظهر على السيرش انجن بتاعه، يا اما اعلان بيظهر فين؟ في الويب سايت على المواقع، ودي بيسموها ديسبلاي ادز. خلاص؟ جوجل ديسبلاي نتورك هشرحها بعد شويه، بس خلينا الاول في الاساس ده. تمام؟ هو الادورز ده بيشتغل على الكوكيز بتاعت البراوزر. طبعا بيشتغل. حلو حته الكوكيز دي. لا ده فكرنا نديله ملبسات. ماشي. انتوا عارفين يعني ايه كوكيز؟ لا لسه لسه كوكيز يعني حلويات. انا لسه بقول هديله ملبسات. البراوزر كل لما انت تدخل ويب سايت تروح واخد منه شويه داتا. الداتا دي بيسموها كوكيز. الداتا دي بتوضح البيهيفير بتاعك على كل تشانل او كل ويب سايت انت دخلت عليه. تمام؟ ان انا مثلا بسيرش في امازون على كتب معينه، فهو بياخد اسماء الكتب، بياخد الاوثرز، وبياخد شويه بيانات. ليه؟ هو نفسه البراوزر بيكون عنك انت معلومه. يعني اخش يوتيوب الاقي اعلان بتاع الله ينور عليك. تروح تدخل على الفيسبوك تلاقي اعلان على الامازون على الاوثر، تخش على اليوتيوب تلاقي فيديو للاوثر، تحس ان هي دورات ده ورايا. فعلا ما هو بيعمل كده. هو بيحس ان انت مهتم بالموضوع ده، فبيبدا يديلك الاعلانات بتاعته. فهمت الفكره؟ هو بياخد الداتا من الموقع من البراوزر. بياخد الداتا من البراوزر. بياخد داتا من البراوزر. خلاص امسح. طيب لو انا مش عندي كوكيز اصلا، يعني لو مسحت الكوكيز مع البراوزر هيجيب لي ايه؟ لو ايه؟ مسحت الكوكيز مع البراوزر. لا خلاص مش هجيب لك حاجه. مش اعلانات هتظهر. الاعلانات هتبقى اعلانات اللي هي الجينيريك اللي هي مش تارجتنج. لا هيجي اعلانات بس اعلانات مش تارجت. عام يعني ممكن تلاقي مثلا اعلان على كورسات مثلا زراعه، وانت مالك انت ومال الزراعه؟ فاهم انت الفكره؟ فهي حاجه زي انا حظي. ما هنا بقى ساعتها بيبقى الاعلان اللي هو من جوه تخش سيتنجز تلاقي ريموف كوكيز او لا بس انا رايي خلي الكوكيز مفيده بصراحه، عشان على الاقل بتساعدك انك توصل للحاجه اللي انت عاوزها بسهوله. خلاص؟ حد عنده اي اشكاليه؟ طيب اي كامبين او مش اي كامبين، اي حمله اعلانيه خلينا نكتبها كده بالعربي هتعملها، بيبقى ليها الاستراكشر الاتي. يا ريت الناس تكون بتكتب. ممكن نصلي ولا نعمل حاضر اشرح دي، ناخد دقيقه نطلع نصلي. اي حمله اعلانيه بتعملها بيبقى ليها الاستراكشر الاتي. ايه هو؟ اول حاجه الحمله نفسها بيسموها كامبين. كل البلاتفورم بتسمي الموضوع كده، كلهم بيعملوا كده. تويتر كده، فيسبوك كده، جوجل ادورز كده، كلهم كده. يبقى في كامبين. الكامبين دي بيطلع منها شويه ايه؟ شويه حاجه بيسموها اد جروبس. فيسبوك بيسميها ايه؟ حد عمل اعلانات هنا قبل كده؟ مش عملت اعلانات اسمها ايه؟ اسمها اد ست. خلاص؟ فيسبوك بيسميها ايه؟ اد ست. حلو؟ الاد ست دي بيطلع منها شويه ايه؟ الاد ست الواحده بيطلع منها ايه؟ شويه ادز. الله ينور عليك. تعال ناخد مثال. انا عندي حمله عاملاها شركه اتصالات اسمها ايه؟ اسمها رجع شركتك القديمه. خلاص؟ دي حمله اعلانيه هتعملها اتصالات شهر رمضان اللي جاي. لسه ما قلناش هتتحط فين ولا حاجه، بس بنقول ان دي حمله اسمها كده. حلو؟ فدي الحمله، دي الكامبين. طيب ايه التشانلز اللي هتتحط عليها؟ او ايه المجموعات بتاعت الاعلانات؟ فانا مثلا ممكن يبقى عندي، خلينا نتكلم اونلاين اوف لاين، انا ما بشرحش هنا اونلاين. خلينا نتكلم ان هيبقى عندي اعلانات على التي في، هيبقى عندي اعلان على الجورنال مثلا. خلاص؟ وهيبقى عندي بيل بوردز في الشارع. بيل بوردز ما يعرفش يعني بيل بوردز؟ البوردز اللي هي الاعلانات الطويله دي اللي في الشارع كده. خلاص؟ والسي ثرو مثلا، وحاجات السي ثرو اللي هي المربعات الصغيره اللي في الشارع. تمام؟ وعندي مثلا اعلانات على السوشيال ميديا. كلام كويس؟ كلهم انتجريتد مع بعض، بحيث ايه؟ الاعلان اللي انت هتشوفه على التلفزيون كلام كويس؟ هو نفس الاعلان، بس هيتعمل له صيغه ثانيه
على الراديو مثلا، ودي تعمل نفس الديزاين على الجورنال، والديزاين ده ممكن ينزل على البيل بورد، والديزاين ممكن ينزل على ايه؟ على السوشيال ميديا. يعني هو كده معنى كده ان الجروبس دي تعتبر شانلز؟ لا انا عشان اسهل عليكم، الجروبس مش شرط الجروبس تبقى شانلز، تمام؟ الجروبس ممكن تبقى اكتيفيتي للاعلان، الاعلان بيعمل ايه بالظبط؟ تمام؟ يعني مثلا اعلان بنتارجت بيه ان احنا نعمل ليد جنريشن. الهدف بتاع الاعلان ان احنا نعمل ليد جنريشن، عاوزين نلم داتا. هو ما هو هيتعمل على الفيسبوك نفسه، هو وهنعمل اعلان عشان نجيب لايكات، ما هو على نفس اللي تشانل، بس الهدف اختلف، فالاد جروبس اختلف. لكن انا بشرحها عشان انتوا تفهموا يعني ايه اصلا كامبين. فدلوقتي الاعلان بتاع التي في والجورنال والكلام ده كله، هناخد الاعلان بتاع التي في بس ونروح ايه؟ نقول اعلان التلفزيون ده اتعمل منه مثلا 3 اعلانات. اعلان مثلا اللي هو الاب اللي هو كان بيضرب ولد بالقلم ده لما بيقول له فين شريحتك، فاكرينه؟ مش شفتوش انتوا الاعلان اصلا؟ في اعلان للدكتور، تمام؟ وهكذا، تمام؟ معايا ولا مش معايا؟ ايه اللي احنا بنعمله فين؟ هو ده اللي احنا بنعمله، هو ده. بس لازم توضح للفيسبوك او لاي بلاتفورم هتشتغل عليها ادفرتايزنج الكامبين ماشيه ازاي. الكامبين اللي انت عاملها دي موجوده فين؟ في التي في، موجوده فين؟ ادي الاد بتاعتها. دي الاعلانات بتاع الكامبين بتاع ترجع شريحتك القديمه، ودي اعلانات التلفزيون بتاعتها، وده اعلان الافضل. انتوا كده الفكره؟ الاستراكشر ده مهم ليه؟ نعم؟ نعم؟ انا بس بشرح مثال يعني. طيب الكامبين الاستراكشر ده ليه بنشرحه؟ ايه الهدف منه؟ عشان تبقى وانت شغال عارف انا في انهي كامبين. يعني ندي مثال بسيط، احنا حاليا في ست البيت مثلا، ايه الكامبين اللي احنا شغالين عليه؟ كامبين عيلة الحاج بخيت، كامبين عيلة الحاج بخيت، تمام؟ ده الايه؟ ده الكامبين الاساسيه. طب الكامبين الاساسيه دي احنا ايه اللي بنتارجته فيها؟ ان احنا نجيب لايكس مثلا، ان احنا نجيب لايكس للصفحه، فتعمل الستوري مثلا، ان احنا نعمل بروموشن للادز بتاعتنا. فهنعمل كل الاعلانات اللي بنعملها بروموشن نعملها كلها في اد جروب، والبيج لايكس نعملها في اد جروب، ونروح نعمل الاعلانات بتاعت الاد جروب دي بتاعت اللايكس، نعمل تصميم هنا مختلف وهنا تصميم مختلف وهنا تصميم مختلف، بس كلها هدفها واحد، ايه هو؟ ان احنا نجيب لايكات للصفحه. والتانيين هدفهم ايه هو؟ ان هم يزودوا التفاعل. فاهمين قصدي؟ دي فكره الكامبين ستراكشر. ناخد بريك نصلي ونرجع خلاص. مش عارف الناس. تعالوا نتكلم عن موضوع مهم جدا في الاعلانات، الا وهو ازاي هنحاسب البلاتفورم. الكونسبت ده بيسموه بي بير كليك. اسمه ايه؟ بي سي. خلاص؟ ازاي هنتحاسب مع اي بلاتفورم؟ انا بقول والله المستعان ان التقسيمه دي تمشي على اي بلاتفورم في الدنيا، على الاقل الاونلاين. خلاص؟ بس جوه كل بلاتفورم هو بيعمل من نفسه تقسيمه جديده. فاي بلاتفورم انت تتعامل معاه في الاعلانات مبني على الكونسبت ده اللي هو ايه؟ بي بير كليك. يعني ايه بي؟ ادفع حسب النقره. هتلاقيها كده بالعربي، هتدفع حسب النقره. خلاص؟ هي ايه؟ ادفع لما حد يعمل كليك. تعالوا نشوف اي اعلان انت هتعمله في حياتك على الاونلاين شانلز، انا شايف ان هو مش هيطلع بره واحد من ثلاثه. اول حاجه ان الناس تشوف الاعلان. خلاص؟ بس يعني في اعلان كده ظاهر والناس شافته، صح؟ حد عنده اي اشكاليه؟ طيب. تاني نوع، الناس تبدا ايه؟ تانجيج مع الاعلان. صح؟ الناس تبدا تتفاعل. ماشي؟ النوع الثالث وده الاحلى بقى، ان الناس تاخد اكشن عشان يحقق جول، عشان يحقق هدف. زي هو شاف اعلان وداس عليه، ولما داس عليه لقى نفسه راح يشتري تيشيرت، واشترى التيشيرت، يبقى خلص الاعلان كده ولا لا؟ فهمتوا الفكره؟ الثلاثه دول اي اعلان في الدنيا بيندرج تحت واحده من الثلاثه دول. يعني انت فيما بعد هتلاقي في حاجه اسمها البرايسنج، دول بيسموهم كلهم كده بيسموهم ايه؟ برايسنج موديلز. خلاص؟ يعني هنا المفروض اكتب الكلمه دي هنا، معلش. يعني هي سامحوا اخوكم، هي هنا. خلاص؟ البرايسنج موديلز هم واحده من ثلاثه. الفيسبوك، جوجل، يوتيوب، اي شانل بيشتغل عليها هياخد منك فلوس لما يحصل ايه؟ لما الناس تشوف الاعلان او تتفاعل معاه
او تشتري منك مثلا. ما هو الاكشن ده يختلف، ممكن يشتري منك، يملى فورم، يلعب لعبه، ينزل ابلكيشن، في كذا هدف ممكن تحققه. فاهمين الفكره؟ فالشاهد هنا ان اي اعلان تعمله مش هيطلع بره الثلاثه دول. كويس؟ الكونسبت ده بيسموه كوست بير ام، سي بي ام. الكونسبت ده بيسموه سي بي سي. الكورس ده بيسموه سي بي اي. على فكره انا مش هشرح حاجه تكنيكال، التكنيكال فيديوهات اسمعوها لوحده. انا بشرح الكونسبت بيهايند الاونلاين ادفرتايزنج. ليه الاونلاين ادفرتايزنج؟ فالكوست بالام، كوست بالسي دي، كوست بالاي او كوست بالاكوزيشن، الثلاثه دول هم اللي انت بتحاسب بيهم اي اونلاين بلاتفورم. خلاص؟ يعني وانت بتيجي تتفاعل مع الاونلاين بلاتفورم وانت بتعمل اعلان يقول لك يا باشا انت عاوز تعمله سي بي ام ولا سي بي سي ولا سي بي اي؟ فلما تشوف المصطلحات دي الاختصارات دي ما تتخضش، تبقى فاهم معنى كل واحده فيهم ايه. لو انت عاوز تعمل سي بي ام يبقى عشان عدد الفيوز. لو انت عاوز تعمل سي بي سي يبقى عشان عدد ايه؟ عدد اللايكات، عدد الكليكات. خلاص؟ لو انت عاوز تعمل سي بي اي يبقى على اساس الناس اللي اشترت. الناس اللي خدت قرار مثلا الشراء او قرار الداونلود للابلكيشن او وات ايفر. حلو؟ حد عنده اي مشاكل؟ طيب الموضوع ممتع على فكره بس اللي يركز. هي الاختصارات دي ما انا جاي لك في الكلام اهو، بس هاخد لي رشفه. طيب سي اختصار حد يقدر يقول؟ كوست. كوست يعني تكلفه. بي اختصار كلمه ايه؟ هي الكلمه الاخيره، هي الحرف الاخير بس هو اللي بيختلف. كوست بي ايه؟ ام مش معناها امبريشن، بس انا ما هفهم. ام اختصار كلمه مايل. مايل يعني ايه؟ 1000. كوست بير 1000. 1000 ايه؟ 1000 بين قوسين كده امبريشن اللي هي الفيوز. يعني كلمه امبريشن يعني فيوز. هنراجع الترمينولوجيز بعد شويه، هتكلم عن شويه ترمينولوجيز مهمين جدا. فامبريشنز معناها ايه؟ فيوز. كم واحد شاف الاعلان؟ اي بلاتفورم، اي اونلاين بلاتفورم مش بيحاسبك على كم واحد شاف الاعلان الا لو شافوا 1000 واحد. حلوه الحته دي؟ معقول يعني؟ معلش، لما 1000 واحد شافوا اعلان هل ال1000 كلهم خدوا بالهم منه؟ فهو الراجل برضه خلينا عادلين، يعني ممكن ال1000 اللي شافوه في منهم مثلا 50 واحد شافوه كويس، تمام؟ وقفوا كده وركزوا وشافوه ما داسوش حاجه بس شافوه. وفي ممكن من ال 950 واحد عدوا عليه كده. فانا حاسبك على 1000 عشان نبقى عادلين شويه، وانت ونصيبك. ال1000 دول كام واحد بقى فيهم شافه وركز معاه وفي واحد مفضل له، تمام؟ فايه؟ كل 1000 واحد يشوف الاعلان هبدا اخد منك فلوس. يعني مش هاخد منك فلوس غير لما يكملوا 1000 واحد شاف الاعلان. خلصوا ال1000 يبدا 1000 تاني، خلصوا ال1000 يبدا 1000 تاني. يقعد يسحب منك كل شويه مبلغ احنا بنحدده او هو بيحدده لنا في البيدنج، في المزايده العلنيه، عشان نقدر ايه؟ ننافس مع الناس اللي داخله معانا في الموضوع بتاع الاعلان. حلو؟ حد عنده اي مشاكل؟ زي الفل. طيب فالكوست بير امبريشن يبقى لو انا كوست بير امبريشن، كوست بير امبريشن، امبريشن عشان ما تنسوهاش. خلاص؟ يبقى لو 1000 واحد شاف الاعلان هيبدا يحسب. طب كوست بير ايه بقى؟ تاني دي كليك والرسالة. خلاص الله ينور عليك. كوست بير كليك. خلاص؟ انت قلت كوست ايه؟ كليك للسائلة فوق. انا بقول لسه قايلها فوق، انا بقول ايه لسه قايلها فوق دي؟ ده نوع جديد من انواع البرايسنج موديل. كوست بير كليك يعني هتدفع على حسب الضغط. لما حد يتفاعل مع الاعلان، لما حد يدوس على الاعلان بتاعك يبقى هو عامل كليك. خلاص؟ وهنا مش بيحاسبك بالالف زي هنا، لا هنا بالواحد. كل واحد هيدوس انهي اكثر تاثيرا، ان انا اشوف الاعلان ولا ان انا ادوس عليه. دوس عليه يبقى لازم يبقى اغلى. ما اروحش احاسبك على 1000 واحد داسوا. لو في 1000 واحد داسوا يبقى احاسبك على 1000 واحد، مش هحاسبك عليهم كلهم ككتله واحده. فاهمين الفكره؟ الاخيره اللي هي كوست بير ايه بقى؟ كوست بير لفظه لطيفه شويه مش عارف. اكوزيشن استقطاب. هل انا قدرت استقطب العميل؟ هل قدرت اوصل للمرحله بتاعت الكونفرجن او مرحله الانتنت في البرشيز فانل؟ حد فاكر البرشيز فانل ماركتنج فانل؟ ايوه. مش كان في حته في الاخر خالص الله ينور عليكم اللي هي الانتنت دي، ان هو خلاص اشترى؟ هل هقدر اعمل الاكوزيشن ده؟ تمام؟
هل هقدر اوصل للحته دي ولا لا؟ تمام؟ فالكوست بير ايه اللي هي كوست بير اكوزيشن او كوست بير اكشن عشان خاطر الناس اللي بتشعل. خلاص هنا بيقول لك ايه بقى، وركزوا عشان الكلام ده مهم. مش هتدفع غير لو الاكشن حصل. انت بقى اللي بتحدد الاكشن. شفتوا الحته حلوه جايه ازاي؟ الموضوع حلو جدا. انا هقول له مش هدفع غير لو الناس عملت داونلود للابلكيشن. انا مش هدفع غير لو الناس عملت انستول للابلكيشن. انا مش هدفع غير لو الناس ملت الفورم. انا مش هدفع غير لو الناس اشترت اونلاين. تخيلوا وصلنا لمرحله خطيره ازاي؟ يعني انا مش هدفع غير لو الناس جت الويب سايت بتاعي وحددت الاوبجكت واشترته ودفعت الفلوس، بعديها بدفع لك. تخيلوا بقى ده يبقى ازاي دي من ناحيه المحاسبه؟ اغلى واحد فيه. اغلى بشكل بشع كمان. ليه؟ انا هنا مثلا بحاسبك مثلا ان ال1000 بكام؟ ب 25 بربع دولار. 1000 واحد بربع دولار. هنا بحاسبك الواحد بكام؟ مثلا ب 2 سنت. خلاص؟ هنا بقى ممكن احاسبك الواحد بكام؟ الواحد ممكن احاسبه لك الواحد ب 1 دولار. ليه؟ بما تفسر لان هو اشترى واصلا انا خدت منه فلوس. حلو، الله ينور عليك. لا سيبك من ان هو الفيسبوك باصص لك في الفلوس اللي انت خدتيها. لا ليه؟ عشان انت كده يعني انت عودته خلاص. الله ينور عليك. هي دي عشان الكونفرجن حصل. الكونفرجن حصل. كونفرجن يعني التحول، يعني العميل خلاص اشترى. وعشان حاجه مهمه جدا، عشان معليك سبت الفيسبوك سبته ورحت موقع تاني. فهو طب ما انا اي واحد هيسيبني كان ممكن يقعد شويه في موقع يدوس له على 5 6 اعلانات اخد من وراه مثلا 10 سنت. طب لما انت خليته ماشي يبقى لازم تدفع له فلوس. ما هو ممكن يمشي ما يرجعش تاني. خد بالك يعني مثلا واحد داس على الاعلان بتاع جوميا من اشهر الشركات اللي بتبيع اونلاين هي او سوق مثلا، وراح هناك والويب سايت عجبه، هينسى الفيسبوك صح؟ وهيقعد على جوميا يبدا يشوف البرودكتس ويبدا يشتري، وممكن يقفل اصلا الفيسبوك ينساه خالص. طب الفيسبوك ده هيضيع ناس منه كده؟ خلاص لاسوع اللي يعمل اعلانات بدي. ولذلك تلاقي مش من الناس ما بتعملش دي، يعمل دي ويروح هناك يقول لك لو عاوز تشتري دوس عليك. يعني هو يقول لك خلاص تعالى اشتري من عليك. يعني تعالى احنا ونصيبنا، يا داسوا على اللينك ما دوسوا. لكن ده بيخليك تدوس وتروح وتشتري وتعمل الكونفرجن وبعد كده تتحاسب. فهمتوا الفكره؟ الموضوع صعب جدا، وكل ما يزيد صعوبه الكونفرجن كل ما يزيد سعره. طب سؤال لطيف ما حدش سأله منه. بسأل ازاي هيعرف من فيسبوك. هو السؤال الحلو ده انا مش عارف انا اديك عليها بتاع ده، لازم ترجع عليه. لا لازم ترجع والله. ازاي الفيسبوك هيعرف ان هو راح وعمل الكونفرجن واشترى وعمل؟ قول يا حاج انت مش بتاع وانا بتختفي ولا انت بجد الصح ولا مش حاج؟ ها؟ لا كنت. طب لا ما انت هتشتغل بقى. لا لازم نشغلك. ازاي؟ نعمل لينك ايوه اللينك ده بيتعمل ازاي؟ جربت ازاي؟ انت تاخد برضه عشان انت برضه نعمل لينك نعمله ازاي؟ ما اعرفش مش بتاعنا. حلو. نعمل لينك بحاجه اسمها هنا حاجه اسمها كونفرجن مفيش صح؟ تراكنج بيكسلز. ابعت حته كود صغيره كده معاك وانت طالع. عارف اليو تي ام؟ تراكن كود. ايوه عارف اليو تي ام؟ ايه؟ عارف اليو تي ام؟ يا راجل ده شدها لك روح دور عليها النهارده. خلاص؟ هبعت تراكنج كود يقول لي انا طالع منين بالظبط وطلعت الساعه كام ورايح فين ورايح اعمل ايه. تمام؟ كل البيانات دي رايحه. بعد كده البيانات دي فاضيه، بتروح هناك تتملي بقيم من الموقع. اتملت وخدت القيم اللي المفروض تاخدها، ان هو مثلا عمل كونفرجن عمل خد القيم كلها، يروح راجع تاني للفيسبوك يقول له خد بالك صاحبنا اشترى. ساعتها يقول لك هات الفلوس. فهمت الفكره؟ الموضوع معقد مش بالصعوبه مش بالسهوله زي ما انتم متوقعين. دي اصعب واحده فيهم السي بي اي. خلاص بس انتوا فينكم؟ انتوا هتعملوا ايه؟ سي بي. انتوا هتعملوا الاثنين دول. انت نعمل دي ممكن نعمل دي. ساعدونا كده وقولوا لنا. حد حب موضوع الاعلانات ولا لسه؟ والله صح. لا افلام زي كده. ده لما تكون عايز الناس تشوف، ده لما تكون عايز الناس تنجز معاك. جدع الله ينور عليك. ده ايه؟ ده عشان الاويرنس. ده عشان الاويرنس. ليه العكس اقول لك طبعا. دلوقتي ده عشان الاويرنس وده عشان الانجيجمنت.
خلاص؟ وده عشان الانجيجمنت، واخيرا اخونا الاخراني ده عشان ايه؟ عشان كونفرجن. يعني انت لو عندك هدف، انك تعرف الناس بالمنتج بتاعك، خليه سي بي ام. انا هتناقش معاك حاجه. لو انت عاوز تخلي الناس تتفاعل مع المحتوى بتاعك، خليه ايه؟ سي بي سي. لو انت عاوز تخلي الناس تشتري منك، تحقق هدف معين عندك، خليه كونفرجن، خليه سي بي ام. طب نجاوب على السؤال بتاع مهند. ليه سي بي ام؟ ليه سي بي ام اويرنس؟ لان انا بس عاوز الناس تعرف ان كوكاكولا عندها منتج جديد اسمه كوكاكولا كانتالوب. خلاص؟ مش عاوزهم يشتروا، ولا عاوزهم يروحوا يدوسوا على اللينكات، ولا يروحوا يشوفوا شيء وصف الموقع، لا، عاوزهم بس يعرفوا ان في منتج اسمه ايه؟ كوكاكولا، يعرفوا بس. فليه اروح احاسب على الواحد ب2 سنت لما احاسب على ال1000 بربع سنت، بربع دولار؟ فاهم الفكره؟ انا بس عاوز اعرف الناس، مش عاوز اعمل كونفرجن ولا عاوز اعمل انجيجمنت، صح؟ يبقى ما دام عاوز اعرف الناس بس، يبقى اسهل حاجه ليا هي ايه؟ السي بي ام. طيب لو انا عاوز اخلي الناس لا ده المنتج ده، او تعالوا خشوا شوفوا مواصفاته، تمام؟ عاوز ايه؟ اخلي الناس تنجيج وتشوف المواصفات، يبقى ايه؟ اخليها سي بي سي. لا تعالوا اشتروا المنتج، بخليها سي بي سي. قول لي انت ولا اللي عندك؟ ولا خلاص كده؟ لا في حاجه عندي. قول يا ريت. انا دلوقتي لو عملت الحاجه مثلا عليها، عايز اعمل خلي الناس تعمل انجيج، ووصلتها ل1000 واحد وهو كونتنت حلو، الناس تعمل انجيج وهدفع عليها. جميل. قصدك يعني ان انا عامل كونتنت حلو، ديزاين حلو، ومحتوى كويس، وبالتالي ادفع ربع دولار، مبلغ كبير، وهوصل 1000 واحد، وكام واحد من ال1000 هينجيج؟ الانجيج هيبقى على ان انا الكونتنت بتاعي يجيب ناس. ماشي، كام واحد هينجيج؟ هينجيج مثلا نقول 100 من 1000 او 20 من 1000. هدفع برضه اقل من ماشي، بس دي في حاله واحده بس اللي انت قلت، اللي هي ايه؟ لما انا بعمل كونتنت دي منين؟ بالظبط. انا عارف ان الكونتنت ده اي حد يشوفه هيبدا ينجيج معاه. خلاص؟ زي مثلا كونتنت الكونتنت اللي بيجوا فايرال، اللي هو مبني على الستبس، فاكرين الستبس؟ والله عايز الاقيكم فاكرين حاجه. فاكرين؟ طيب الحمد لله. فده الموضوع بتاع كلام المهند صح جدا. لما يكون الكونتنت بتاعك حلو، والكونتنت بتاعك انفلونسنج، يعني كونتنت مؤثر والديزاين حلو، اكيد التكلفه ان هي تبقى سي بي سي هتكون احسن من سي بي. خلاص؟ حد عنده اي تساؤل في الموضوع ده؟ انا هو انا ينفع اعمل 3 مع بعض؟ نعم؟ ينفع اعمل 3 مع بعض؟ طب قولي ازاي نعمل 3 مع بعض؟ احدد هم على فكره ال3 كلهم موجودين في دي. انت شفت الاعلان وتفاعلت معاه ورحت اشتريت، هم كلهم موجودين هنا. دي هي ماشي. لا دي هي الكونسبت. مش قصدي كده، انا قصدي ان انا مثلا هدفع لك لو ال1000 شافوا هدفع لك يعني عايزها على حسب. على حسب، دي حاجه بيسموها اوبتمايزد سي بي ام. اوبتمايزد يعني الفيسبوك يشوف لو ال1000 دي بقى اللي احنا بنتكلم فيها. الاوبتمايزد سي بي ام حلوه جدا للمبتدئين، للناس اللي لسه بادئه، الناس اللي مش عارفه اذا كان الناس هتتفاعل معاها في الاعلان بتاعها ولا لا. ايه الاوبتمايزد سي بي ام دي؟ بيقول لك بص، لو ال1000 هيشوفوه والتكلفه هتبقى حلوه، هنعمله لك سي بي ام. لو ال1000 هيشوفوه وهيتفاعلوا معانا، هنعمله لك سي بي سي. فاهمين الفكره؟ يعني هو ساعتها الفيسبوك هو اللي بيحدد بقى انا هشتغل ازاي. تمام؟ وبالمناسبه نعم؟ وساعتها بقى الفيسبوك هو اللي يحدد ياخد سي بي ام ولا ياخد سي بي سي، هو اللي يحدد. بس دي انا بقول للمبتدئين، الناس اللي لسه مش عارفه تعمل ايه. تمام؟ السؤال هنا هو بيحدد على اساس ايه؟ يعني بيحدد على مدى تفاعل الناس مع الاعلان بتاعك. عايز تاخد فلوس من المكان؟ ايوه طبعا. بس هي الفكره ان هو برضه عاوز يخدمك عشان الاكسبيرينس بتاعتك معاه تبقى حلوه. يعني انت تروح تعمل اعلان على الفيسبوك وتلاقي نفسك مثلا صرفت 1 سنت، هتبقى مبسوط. المره الجايه مثلا صرفت 2، تبقى مش مبسوط. المره الجايه صرفت، هتقبل الفيسبوك، مش عاوز فيسبوك تاني، صح؟ لكن هو عاوز ايه؟ كل شويه يحسن الموضوع. مثلا تلاقي نفسك كنت بتصرف 2، رجعت 1، بعد كده صرفت 4، تمام؟ صرفت مثلا 4 سنت، بعد كده رجعت 2 تاني. فاللي هو ايه؟ بيحاول يخليك في رينج مثلا انت ما تصرفش اكتر من 5 سنت على الاعلان، على الكليكايه مثلا. فاللي هو انت تبدا ماشي حلو، 5 سنت مش وحش. ان احنا مثلا $100 نجيب 20 واحد يعملوا لايك للصفحه، مش وحش. تمام؟ في رينج 20. ولذلك انا لما باجي اروح اقعد مع العملاء اقول له ايه؟ هقول له والله ال1000 لايك يكلفوا اكس. انا عرفت منين؟ بنجم يعني؟ لا، احنا عملنا شغل قبل كده وعارفين احنا الدنيا دي توصل لحد فين. عليك سنة. تمام؟ فاحنا وصلنا وعارفين الدنيا دي توصلنا لحد فين. فعشان كده بروح للراجل اقول له ايه؟ اقول له يا باشا ال1000 لايك
هيكلفه اكس، تمام؟ قاعد بقى الفلوس، وانا عامل في اكس ده مبلغ كده على جنب للظروف، الله اعلم سعر الدولار يغلى، اديكوا عليه شايفين الايام السوداء اللي احنا عايشين فيها، فاللي هو ايه الدولار يغلى، فيسبوك يغير الاستراتيجي بتاعته، فاهمين الفكره؟ وبالتالي الموضوع مفتوح. موضوع الاونلاين ادفرتايزنج كبير جدا جدا جدا، وما ينفعش تقولوا ان انتوا في لمحايه كده فهمتوه، لازم تعمل بايديك. ولذلك كل اللي انتوا هتعملوه ان انتوا هتعملوا اعلانات، بس ما تدوسش على الزرار بتاع بليس اوردر. يعني تعمل الاعلان كامل، تفتح افتح الاد مانجر واعمل الاعلان وكل حاجه، امشي على نفس الخطوات اللي انا هعملها. بس تيجي عند بليس اوردر، انا نفسي ما كنتش بدوس بليس اوردر على فكره وانا بشرح، فانت اعمل زيي هتدوس. اولا حتى لو دوست هيقول لك فين الكريدت كارد يا شحات، هات الكريدت كارد يا شحات. على فكره انا مضايق الفيسبوك ب $200 لحد دلوقتي ما دفعتهمش ولا ادفعهم، ايامهم سودة معايا ان شاء الله. ازاي طيب؟ ايه؟ ازاي؟ ولا حاجه، هو الفيسبوك بيعمل، الفيسبوك ناس محترمه برضه، بيعملوا ايه؟ يقول لك ايه؟ بص احنا هنحاسبك اخر الشهر، تمام؟ فانت من دلوقتي تصرف زي ما انت عاوز. مع المصريين ما ينفعش الحوار ده خالص. ما هو من لازم، ما هو غالبا هيغيروا السياسه عشان خاطر فهو بيقول لك ايه؟ احنا هنحاسبك اخر الشهر. من دلوقتي لحد اخر الشهر اصرف زي ما انت عاوز، بس هنيجي اخر الشهر نقول لك عليك كذا. فانا سبته، مش ان انا كان معايا في الكريدت كارد 5 جنيه بس، ورحت صرفت قد ايه؟ 1700 جنيه اعلانات، تخيلوا؟ ولحد دلوقتي ما دفعتهم فلوس. فزي ما حضراتكم شايفين ده البرايسنج موديل اللي مبني عليه الشغل بتاعنا كله. طيب في حاجه مهمه جدا عاوزين نتكلم بيها، نختم بيها موضوع الاعلانات قبل ما نبدا نتكلم عن التفاصيل بتاعه الاعلانات على الفيسبوك وكده. يعني هو دي اللي انتوا هتبداوا تدرسوا. في شويه مصطلحات، خلاص المصطلحات دي هرصهم كده ورا بعد كده نبدا نشرحهم، او حتى نكتبهم واحده واحده ونشرح واحده واحده. اي حاجه مش ما نطولش؟ لا حلو. ليه الساعه كام؟ 4 إلا كام؟ 4 إلا 10. النهارده يا باشمهندس عادي ولا بكره اللي مش عادي؟ نعم، وبكره اللي مش عادي. بكره مش عادي؟ بكره يوم استثنائي الساعه 12:30 ان شاء الله. اول مصطلح عندنا اسمه كليكس. حد عارف بتاع ايه ده؟ كليكس اللي هي ايه؟ نقرات. خلاص؟ في عندنا مصطلح ثاني اسمه ايه؟ امبريشن. ده اللي هو ايه؟ الله ينور عليك، امبريشنز اللي هو الفيو. حد عنده اي مشكله؟ اقسم دي على دي يديك ايه؟ يديك حاجه اسمها سي تي ار. سي تي ار بتختصر كلمه ايه؟ كليك ثرو ايه؟